السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا صوبتوا الحلوى. لاباس عليكم؟ اليوم ما شاء الله غتشوفوا معايا واحد لي طاغ تا هما كوموندي واحد السيده. كنت وعدتكم انني غنشارك معكم الطلبيات ديال الناس. دونك بالنسبه للمقادير ديال هاد لي طاغ تنحتاجو 125 غرام ديال الزبده. عندي هذه زبده سبيسيال، مي حتى الزبده ديال لابوط كتجي مزيانه. عندي 100 غرام ديال السنيده، عندي بيضه، عندي هنا 260 غرام ديال الفورص، عندي 40 غرام ديال البودره ديال اللوز، عندي قبيصه ديال الملحه. البنات بالنسبه لهاد العجين كنديرو فيها باطا بيستاج. ملي ما لقيتش هاد باطا بيستاج عوضتها باللوز، واخا تيبقى لوغو ديال الباطا بيستاج زوين، ولكن ما لقيتهاش ما عندي ما ندير. دونك عندي باني بودره ديال اللوز. وانتم ما شاء الله لقيتوا باطا بيستاج خدموا بها، وانا غادي نخلي لكم المقادير بالضبط في صندوق الوصف. دونك بالنسبه للطريقه، عندنا الزبده، يعني وليتو كتعرفوا الطريقه ديال واش ما شاء الله كيعرف اللي تحت. زبده سنيده، قبيصه الملح. من الاحسن تكون الزبده واخده درجه حراره المطبخ. دونك صافي كنخدم لانني نخرج الزبده قبل من الثلاجه عطبه. دونك كنخدمو الزبده وسنيده تتولي كوماض. هنا غنضيفو البيضه كما كتشوفوها غسالة. تولي فينا سائله كما كتشوفوا. في هذه الحاله غنضيفوا النواشف، غنضيف بودره ديال اللوز، غنضيف الدقيق وغنجمع كلشي دفعه واحده. غنضربو بالاصابع. البنات كما كتشوفوا العجينه هي تجمعت لينا. غندير بلاستيك غذائي غندير بلاستيك غذائي وندير في الثلاجه تقريبا نص ساعه ونتلاقاو ان شاء الله. دونك البنات كما كتشوفوا بعد ما فتحت لنا الثلاجه نص ساعه، ممكن تبقى ليله كامله ساعتين وما فوق من الاحسن. دونك انا دابا غير زربانه بها، علاش خليتها غير نصف ساعه في الثلاجه. هي قد ما ارتاحت مزيانه كتعاونكم في الخدمه. دونك بالنسبه للقوالب اللي باش غنخدم بهادو ديال لي طاغ صغار، وبهاد ديال القوالب نتوما غنخدم بهم. نتوما تيبقى لكم الاختيار، اللي عنده شي ليمون صغار بحال هكا يخدم بهم ماشي مشكل. دابا نسرح العجين ديالنا، يا اما بين بلاستيك، انا ما عنديش بلاستيك، درت بابي كويسو. غنسرح بابي كويسو كيمحن شويه بالمقارنه مع البلاستيك احسن. العجين خاصها تكون الصوب ديالها مغليظه ما رقيقه. دونك البنات كما كتشوفوا انا خديت عندي ديجا قلت لكم عندي هادو ديال البلاستيك رقم 50. غادي نقطع العجين ديالنا، غنحاول نلبسو لهاد لي مولادو. صافي كنبقى نثبت العجين على المول، وفي نفس الوقت كنضغط حتى لداخل فقط باش كنثبتو العجين. بالنسبه لهاد القوارب
كنستفهم غير من هنا كنقادهم. العجينه كما كتشوفوا راني سبحتها صافي كنوضعها هنا. كندوز المدلك نبدا نقاد على هذا الشكل هذا. دونك البنات كما كتشوفوا بعد ما لبست لي مول ديالي العجين، دونك في هذه الحاله غادي نحاول نتكهم بالكيردون من الجوانب بهذا الشكل هذا. ضروري البنات هاد العمليه لاننا ما تندير لا حماص ما تندير شي الومنيوم ما تندير والو. كي كنضغط عليهم كنحاول نشكل ثقوب الوسط العجين مباشره المجمد حتى يجمدوا تماما. غندخل من الفرن يكون ساخن، غنشعل عليه من الفوق. البنات هذه تقعدكم قاعده في جميع ديال لي طاقت مع عمرهم ما يطيحوا لكم من الجناب. كما قلت لكم دخل من الفرن شعل عليه من الفوق حتى يتجمع، يعني تتاكدي من انه ما يبقاش يطيحوا من الجناب. عاد نشعلوا من التحت، نشعلوا عليهم من التحت عفوا باش يكملوا الطياب ديالهم. بالنسبه للتزيين ديال هاد الطويسات او هاد لي طاقت الصغار غنحتاجوا هنايا عندنا دقيق، اللوز تا هو حمرته، عندنا الكيوي مجفف قطعته بحال هاد الشكل قطع صغيره، عندي هنا الاناناس تا هو نفس الشيء مجفف قطعته قطع صغيره، عندي هنا الليمون معسل تا هو مقطع نفس الشيء قطع صغيره، عندنا هنا 200 غرام ديال الشوكولا ريش شوكولا كوفرتور ها هو كما كتشوفوا هاد الصغيور. عندنا هنا 70 غرام ديال لا كريم فريش ديال الطياب كريم فريش دو كويسون. عندنا هنايا 20 غرام ديال الزبده سبيسيال. عندنا هاد لي طاغت اللي طيبنا. دونك دابا ننتقلوا لمرحله التزيين. اول حاجه غادي نديروا لا كريم فريش ديالنا فوق النار طيب. يلا تبعوا معايا. دونك كما كتشوفوا البنات هنا درت لا كريم فريش ديالي فوق النار ونخلوها تغلى. دونك كما كتشوفوا هي وصلت درجه الغليان. نتمنى انه يبان لكم كما كتشوفوا هو وصل درجه الغليان. نحيدها من فوق النار نحركو بحال غادي نعاودو نبردوها ونرجعوها للمرحله الثانيه نفس الشيء تتغلى. دونك هاهي غلات لينا المره الثانيه غنحركوها بهذا الشكل ونعاودو نرجعوها ثاني لفوق النار باش تغلى ليا الغليه الثالثه. ضروري ديروا هاد الغليه الاولى والثانيه والثالثه. كما كتشوفوا هي غلات ليا الغليه الثالثه. دابا غنطفي البوطه ونزيد لا كريم فريش عفوا غنزيد شوكولا كوفرتور ولا الشوكولا ريش. غنخلط نحاول نخلط الخليط ديالنا اللي هو لا كريم فريش والشوكولا كوفرتور. لكم لا كريم فريش ديال الطياب البنات،
هنا بعد ما داب لينا الشوكولات غنضيفو الزبده. ودابا البنات حصلنا على اون غاناش اللي هي بيضه كما كتشوفوا، هي اللي غنزين بها الطويسات ديالي او هاد لي طاحت الصغار. دونك البنات جات كما قلت لكم، شوفوا هاد لي طاحت هما زينتهم. كناخد شويه من لاكاناش، كنعمر هاد الطويسات لاكاناش صافي. وكنبدا نضيف على حسب يعني كيفاش غنسق على الالوان ديال الكيوي. عندي هنا الاناناس، هنا خديت اللوز، شويه ديال الكاكاع، شويه ديال الليمون معسل. كنحاول نخرج الالوان يعني البنات تما كتنسقوا باش نشوفوا البنات على حسب الذوق ديالكم. النهائية أخواتي ديال الضغط والكويسات والكراش كيجيو رائعين ولا شكل ولا مذاق البنات رائعين. نتمنى إن شاء الله أنكم هادو من بين الحلويات اللي ساهلين كتشوفوا الليل حتى في لاكامو كاينة غير صغير بزاف كنكتب الحوايج ديال الصحة. ما تنساوش